Dans cette partie, nous allons parler d'un type d'objet qui est très important parmi les types primitifs standards, les هو type plus, texte plus, le texte plus. Il nous permet d'ajouter du texte. هاد les textes نقدروا نستعملوهم في soit في un objet 3D ولا une scène 3D. نقدروا نشوفوهم في les introductions ديال les films ولا les séries ديال soit dans les réseaux sociaux ou un documentaire. D'accord, donc هنا le texte هذا je vais le changer ici. Je vais mettre ici par exemple TDM. Voilà, je prends juste le texte TDM et nous نزيدو هنايا 2021. Voilà, le texte, nous allons y apporter des modifications. En même temps qu'on apporte des modifications et en même temps on vérifie les différentes propriétés, les différentes possibilités de modification de texte offertes ici par 3D Max. D'accord. أول حاجة هنا نقدروا نمشيو نبدلو في بعدا نبدلو la couleur ديالو هنا. Je vais choisir une autre couleur. Ici, je prends la couleur orange, par exemple, la couleur orange. وغادي نمشي هنايا نجي هنايا البارتي ديسبوزيسيون كتخليني نتحكم في هاد لابارتي اللي كتحيط بالتكست ديالنا. دونك غادي نزيد نكبر لا هوتور اي لا لارجور. هنا في البارتي نزيد لا لونغور ونزيد لا لارجور ديال لا بارتي اللي كتحيط بالتكست ديالنا. فوالا هنا هي بان التكست كامل. بارفي. فوالا وغادي نجي لهنايا من بعد نهود لهنايا نقدروا نغيروا تو لي كاركتير ديال التكست بحال هادوك اللي عندنا في الوورد. عندنا هنا لو تكست بار ديفو راه كان اريال. جو في شوازير اون اوتر تيب دو كاركتير. ناخذ هنايا بار اكزومبل ناخذ هنايا هاد لو تكست هذا باربو ياك. والتيب ديال التكست هنا نديرو ايطاليك. فوالا نديرو هنا اونغرا بولد اونغرا ايطاليك. نرجع نكليكي عليها راه مكانش افيكتات افون. هنا ما بانش ايطاليك سي نورمال باسكو عندنا لو تكست اون 3D. فوالا ونمشيو لا طاي ديال لو تكست. هنا نقدر اوغمونتي ان تو بتي بو ولا لو ديمينيي سولون لو بوزوان. بالنسبه لي زيسباسمون اونتر لي كاركتير نقدروا نزيدو فيهم شي شويه لهنايا. الانترلين اونتر لي لين ما عندناش هنا لي لين دونك سي با لا بين. لي شيل نخليوها 100%. هنا نقدروا نزيدو واحد شويه في لي شيل هنايا. فوالا بحال ما هكا باش يشد لينا لا زون كامله سواء في الطول ولا في العرض في لا هوتور ولا في لا لارجور. دونك نقدروا نتحكموا فيه كما بغينا على حساب لو بوزوان. فوالا وهنا في جيومتري عندنا كيلكو بروبريتي في 3D. هنا اكسترودر تاهي نزيدو فيها واحد ان تو بتي بو. هنا اش كيدير لهنايا كيبدا التكست كيبان لينا ليفي 3D لان كيزيدوا له في الزاد ديالو كدا غادا كتكبر في ديمونسيون زاد كيكبر. و اكسترودر سيغمنت حتى هو بالنسبه لهداك حيت اونتر لي سيغمون سو سون لي بلان اونتر لي سومي تما كنقادو نشوفو هنايا بو ا بو لا فورم ديال التكست كتبان بلوس في الكوتي 3D ديالها. هنايا طرافاي او بيزو لهنايا كيعطينا عاوتاني هنا ديفيرونت بوسيبيليتي باش نتحكموا في التكست كتر. هنايا نديرو كونكاف غادي تلاحظوا بان هنا ما بانش مزيان ما بانش. غادي نمشيو نشونجيو لو تكست باش يبان لينا اكثر. ناخذوا واحد لا كولور بلو ليجير بحال هاد لو بلو بار اكزومبل غير باش ملي نديرو لي تريتمون يزيد يبان لينا اكثر هادوك لي تريتمون اللي كنديرو لهنا. نديرو هنا ابليكي لو بيزو هنا. فوالا انت شوف هنايا
لو تكست هنايا ها هو بدا كيتزادوا ليه دي زيفي اللي كيزيدوا بينو فريمون كي لي اون 3 دي. وهاد لي زيفي راه كتلقاهم بزاف في هادوك لي بانو امبريمي في لي سورفاس ديال لي كافي ولا لي بوتيك. يعني راه هادشي باش كيستعملوهم، هادو هما لي تكنيك اللي كيستعملوهم بوغ لو تكست. فوالا هنايا كونكاف كونفكس يعني un petit peu bombé vers l'extérieur. Gravure en creux هنايا هاهي en creux بحال هادوك لي لاتر اللي كنلقاهم امبريمي اللي كيلصقوا في لي مور. ainsi de suite. Il y a plusieurs options. je vous laisse les découvrir. هذه الطريقة كيفاش تعاملوا معهم. il y a plus de possibilités de modification et d'adaptation ici كتقدروا تخدموا عليها. هادشي كامل تقدروا تستعملوه لهنايا. ديكالاج دي كونتور حتى هو كنقدروا نتحكموا فيه لهنايا. فوايي ici que هذاك لو كونتور كنقدروا نديروهم فيد من الداخل ولا عامرين. انسي دو سويت. كاين هاد لوبسيون دانيماسيون حتى هي في الاخر هنايا. نقدروا نديرو هنا على شكل بيرسوناج هنايا على شكل بيرسوناج ونحددوا ليها على سواء كنموديفيو على حساب اكس ولا ايغريك ولا زد. فوالا كاينه واحد لوبسيون سميتها انتربولاسيون كنقدروا حتى هي نغيروها ونديرو هنا ادابتاتيف بار اكزومبل adaptatif ولا optimiser. voilà je laisse optimiser وغادي نمشي نغير فيها un tout petit peu هنا. voilà je pense que nous avons survolé toutes les propriétés qui concernent le texte. هنا على حساب البزوان تخدموا بها جوج المرات ولا ثلاثه comme ça vous allez commencer à mémoriser les différentes options offertes pour le texte. ورجع نذكر بان الميتريز ديال الكونترول ديال التكست راه امبورطون اي تري امبورطون لان سوفون تا هو كيتحتاج si on parle de la modélisation 3D.